بغيتي تبدا صناعة المحتوى ديال الفيديوهات القصيرة وما عرفتيش منين تبدا؟ انا سكينة مضياف، واليوم جيت ن partager معاك l'expérience ديالي ديال 4 سنين في les réseaux sociaux ونقول لك بالضبط شنو غيخصك وكيفاش تبدا من ال zéro. كيف ما عارفين، la création de contenu ما بقاتش اختيار، ولات شي حاجة اللي ضروريه. كلشي دابا كيدير la création de contenu، سواء عندك شي brand ولا اي حاجة خصك تبينها في الويب باش تقدر ت avancer وتبيع اكثر ودير شحال من حاجه. وحتى الا ما عندكش brand خاصك ت brander راسك. so اليوم انا غن partager معكم l'expérience ديالي كامله، حيت انا بديت من ال zéro، تعلمت بوحدي، ما وراني حتى شي حد شي حاجه. و la bonne nouvelle هي انكم محتاجين لا ستوديو لا حتى شي حاجه، اي خصكم واحد داكشي صغير بسيط وتقدروا تبداو من بعد développer داكشي ديالكم. خليكم معنا. انا واحد النهار كنت بحالكم في بلاصتكم، بغيت نبدا la création de contenu، ما عرفتش كيفاش ولا شنو غندير باش انا نولي influenceuse ولا صانعه محتوى ولا je sais pas كيفاش كيسميوها. ما كان عندي لا ايفون لا اضاءه لا حتى شي حاجه. بديت انا بمعدات جد بسيطه، كان عندي سامسونج عادي وما كان عندي لا ring light لا حتى شي حاجه. كنا كنصوروا ديك الساعة داكشي غير عشوائي، ما كنا كنديروا لا سكريبت لا والو. المهم بدينا انا وخويا وبقينا كن avancer و شوية بشوية حتى خدينا ايفون، خدينا ring light، اختارينا بلاصة فين نصورو، ولينا كنخدمو contenu. وكملتها فاش قريت la licence professionnelle ديالي، وليت كنعرف ن gérer، زعما نقدر analyser داك ال contenu ديالي، نعرف وقتاش ن poster وقتاش لا. هادشي كامل غادي ن partager ه معكم الا كنتو نتوما intéressés bien sûr بهذا النوع ديال ال contenu. باش تصاوب واحد ال reel ولا vidéo format short، يعني قصير، يخصك اربعة المراحل. اول مرحلة هي مرحلة ديال ال script. script ضروري يكون عندك سكريبت، كتكتب les idées، كتحط داكشي، سواء عندك rôle واحد ولا deux rôles ولا ثلاثة ولا على حساب انت la vidéo اللي غادي دير. ثاني مرحلة هي ال tournage، فين كتصور داكشي. غادي خصك تليفون اللي كيصور مزيان. كيف قلت لكم في الاول، ماشي بالضروري يكون عندك ايفون، ولكن الا كان ايفون de préférence. المهم تليفون اللي تكون الكاميرا ديالو نقيه. مسحوا الكاميرا قبل ما تصوروا، هذه ضرورية حيت بزاف كينساو كتكون الكاميرا مضبه ولا شي حاجة بحال هكا. et خاصكم اضاءه، سوا غادي ديروا، je sais pas، كاين اللي كيدير حتى pile ديال التليفون واحد اخر كيديرو مقابل معاه، كاين اللي كيمشي للضو ديال الشمس كيعاون بزاف الا كنتو كتصوروا بالنهار. donc كتختاروا بلاصة اللي كيكون ضارب فيها الضو. عندك ring light مزيانه، ما عندكش لقى شي حل. et bien sûr غادي تصور زعما في des conditions اللي يكونوا مزيانين. ثالث مرحلة اللي هي المونتاج. المونتاج ما غاديش تحتاجوا تصدعوا راسكم بزاف داكشي ديال ادوب بزاف المشاكل، ما كاينلاش. الا كان عندكم امكانيات تقدروا ت abonner و في CapCut كيف ما دايرة انا، كيف ما تقدروا تستعملوا غير ال version العادية ديال CapCut اللي بلا خلاص، فيها بزاف ديال les fonctionnalités اللي غادي يعاونوكم بزاف. اهم حاجة انكم تقطعوا دوك les silences اللي كيكونوا في البداية ديال الفيديو في الاخر فاش غادي تصوروا bien sûr، وتليو داكشي، ديروا واحد زعما الصورة دوز من فيديو لفيديو بطريقة سلسه ما يبانش الفرق. et bien sûr الا كان شي صداع تنقصوه، الا كان غتزيدو شي صوت تزيدوه، c'est tout. زعما ماشي شي حاجة اللي كبيره. و bien sûr كنبداو صغير وكنكبروا، ماشي من الاول غادي نبداو بفيديو زوينه، غادي ن avancer و شوية بشويه. رابع مرحلة هي ال publication. باش ن publier و la vidéo ديالنا خاصنا نختاروا ليها وقت مناسب. يعني مكاينش غت publier فيديو مع 8 الصباح. 8 الصباح بنادم ناعس، واش اللي فايق راه غادي كيقرا ولا غادي خدام، بنادم كيدخلش ي scroller مع 8 الصباح. غادي نختاروا وقيته مزيان اللي غادي ن publier و فيها، وغالبا غادي تكون في العشيه، مورا 6 العشية de préférence. و bien sûr ملي غادي تبداو تحطوا غادي تبداو تشوفوا الوقيته اللي كيكونوا فيها الناس اللي م abonnés ليكم م connectés. donc في الاول كنبداو ن tester و بشويه، مرة كنحطو مع 6، مرة مع 7. المهم à chaque fois كنشوفوا باش نعرفوا وقتاش التفاعل كيكون طالع في ال compte ديالنا، حيت les statistiques ديالي ماشي هما les statistiques ديالك، ماشي هما les statistiques ديال واحد اخر، OK. et bien sûr فاش كنحطوا la vidéo خاصنا ضروري نجاوبوا على les commentaires. les commentaires في الاول كنجاوبوا عليهم، كنحاولوا ن partager و la vidéo الا كان عندكم شي حد ي partager معكم la vidéo. De préférence ما يكونوش des commentaires خايبين. donc دوك الناس اللي كيبقاو يتعايروا في les commentaires وداكشي ما كاينلاش، حيدوهم. et هادو هما les quatre phases اللي قلت لكم. bien sûr غادي ن détailler و فيهم اكثر الا كنتو intéressés، ولكن ك base هادشي اللي خصكم تكونوا عارفين. الا كنتو intéressés بهاد le genre ديال les vidéos، خليو لي ال max ديال les likes et les commentaires باش نقدروا ن détailler و في دوك les phases اللي قلت لكم اكثر واكثر. و bien sûr علاش لازم نتوما توليو des créateurs de contenu وتطلعوا les comptes ديالكم وتدخلوا الفلوس الاولين ديالكم من les réseaux sociaux. et بغيت نقول لكم aussi que كندير ال coaching individuel، يعني الا شي واحد بغى يولي créateur de contenu ونخدم معاه زعما بوحدو، راه كندير هاد القضيه. نخليكم ال mail ديالي تواصلوا معايا فيه. et merci حيت تفرجتوا الفيديو حتى لهنايا.